سكتي خليني نفك لك هاد الشعر. بغي سي عباد الله يضحك عليك في الزنقه يقولوا شوفي شعرها كيكرب. صبري صبري شوفي هاد الشعر هذا حياته كي دايره. بنتي الناس راه ما كيبغيوش لي شعرها حرش، غيبقاو يستهزؤوا بك ويبقاو يضحكوا عليك الدراري ويقولوا هاد التلاميذ وغادي يقولوا لك الكرده. شوفي شوفي شعرك مخربق، شوفي بنت فلانه كي كتجيبها شعرها حرش. ولكن ماما راه انا بزاف ديال الناس كنشوفهم شعرهم حرش بحالي وماشي مشكل، راه هكا عطانا الله. راه مشكل بنيتي ومشكل كبير، ما ديريش بحال هادوك اللي كيخرجوا بشعر محرش. شوفي بنيتي شوفي راسك تيا وشوفي شعرك ضروري يخرجي بيه رطب رطب رطب، خاصنا نديرو ليه شي حل ضروري نبقاو نقادو فيه تيتسرح تيولي بحال الحرير. سمعتيني؟ واخا ماما انا غنسمع كلامك، ما عمري ما نخرج بشعري حرش، غنبقى تنشطو ديما وغادي نبقى نرطبو عاد باش غادي نخرج بيه بحال هاك. وهاك بنتي ملي كتسمعي الهضره صافي يا بنتي. شوفي بنيتي نقول لك واحد الكلمه، شتي ملي تخرجي بشعرك مصيب وشعرك مقاد كلشي غادي يبغيك ويقول شوف هاد البنيه تبارك الله شعرها كيدير. كلشي بنيتي غيوليو يبغيوك في المدرسه وفي الزنقه والاساسيده وكلشي. هاد الوقت هذا راه ما يبغوش البنت اللي تكون شعرها حرش ومشعكك. اليوم غنتهلاك مزيان باين عاوتاني اليوم ما غاديش يصدق ليا شعري يا ماما. ويلي تفعلي بالخير تي مالكي انتي امك عندك وما غاديش تبين لك بهذا الشعر وتقادو لك. غنخرجك انت على الله شعرك كيحرير، تخرجي اللي شافك يقول ماشي هذه اللي كانت شعرها حرش. هاد الوقفه اللي واقف ود الشمس اللي شارقه فيه محال واش يصدق اليوم. ها خلي على الله صافي، المشكله انا غادي خارج. وشحال تعطي الا شعرك خرج بحال الحرير اليوم؟ اشنو غادي تقولي؟ ايوا داكشي اللي بغيت. ويلي امي شنو هاد الشش كتسمع في شعري؟ ايوا ولا بغيتي شعرك يخرج هو هذاك راه غادي تسمعي هذاك التنشيط، راه حنا كنجبدوا فيه داير مجهودنا وكسر. ويلي امي الدخان طالع. ها؟ الدخان طالع امي. لا لا وشوفي هو هو بدا كيتسرع ها هو، ان شاء الله غادي يعجبك شعرك وتشوفي طريقه تخرج. واش امي انا ماشي بحال البنات وعلاش ماشي انا شعري نطب بحالهم ونخرج بيه بخير وعلى ها هو ها انتي انا غادي نبقى تي يخرج. شوف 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 تبارك الله كيولا شوفي هاد الزربات اللي مشات. شتي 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 هو بدا كيتنقص. سيري كملي امي راني تعطلت وخاصني نمشي نتلاقى بالزين. لا لا ان شاء الله نشوف غندير معاها واحد المجهود. يا امي وعدتيني. حيدي ستك ما كتصبريش، مالكي مالكي؟ يا امي مشويه عليا. انا هنا اللي ما صبراش بنيتي بحالي. ويلي امي راه الجلده ديال شعري ولات كتضربني. تبارك الله يا حيدك يخرج شعرك. والله يوم الجلده ديال شعري ولات كتضربني هاد الايامات وكتر ما كتجبديه ليا. شنو هوايا؟ احنا داير المجهود ما غاديش نقادو هاد الشعر هذا مالو غلبنا. تعطلت بزاف خصني نمشي. صبري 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 ان شاء الله. عرفتي كنحس بالجلده ديال دماغي كتحرقني. والله اش درتي ليا فهاد الشهر؟ حيدي يدك حيدي يدك حيدي يدك حيت ما حسيت حتى حاجه. اسمع. نعم. غمض عينيك. باش نغمض امي عيني حيت ملي كتشي الدراري الصغار. نوريك واحد الحاجه غتعجبك وغادا اخر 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 ما غلات مكلتهم. ما يمكنش. واش هذا شعري؟ انا مصدقاش راه ما يمكنش. كيفاش درتي ليا؟ ايوا لالا كيف كيديروا العيالات الحراس؟ عرفتي جار طب ومسبسب. هذه القفه اللي كنتي دايره في براسك؟ صافا ماما بلا ما تجاريني القفه ولا سطل. شتي ماما كي دارت لك الشعر؟ ناري لهجا يخطك عليا وحق الله. انتي عرفتي كاع الصالونات ديال العالم درت عليهم واللي كيشوف شعرك يقول لي اختي راه ما يخافش. عاجب الناس عاجب الناس. انتي اللي مولات الشعر دابا وتفاجاتي. واش غيقولوا الناس ملي غتخرجي عندهم على برا؟ انا غادا نوض نلبس حوايجي ناري باينه غادا نعجب وياك امي. ما تقوليش ليا ما غادي نجي نشوف الشعر تبارك الله شو السالف. غادي يشوفني غادي يحمق عليا انا متاكده. وعلى اللي ما تعجبيه؟ على انت هاد الشعر هذا دابا ولعت شي وحده هنايا. شوفي بنيتي ملي غتخرجي وياك ثم وياك حدي راسك وعرفي
الا بنيتي عاودي سر داك الشعر ورجع كيما كان ولا شي حاجه، فهمتي لبنيتي؟ فهمت كنمو. وصافي امي خليني نمشي، انا راني تعطلت. تكوني غادا في الزنقه هزي راسك. امي انا ديما هزه راسي ويلي، ولكن دابا راه شكل اخر ثاني، دابا راه غادا نفسخرو بك انا، غادا نوليت انا هزه راسي بنتي تبارك الله الشعر داك الحرير ولي دواس معايا نعطيها هضره فاش تكدد. امي سامع عليك انا مشيت. بلاص بلاص هانتي هاد الزيف هذا الا سرد لك شعرك ولا شي حاجه. وحدي لي الزيف، علاش بغيت الزيف؟ وحدي راسك وليت فزق لك شعرك باش غيفزق ليا؟ راه كاينه الشمش دابا في الزنقه ما كاين، علاش غيفزق ليا شعري؟ ما عندي ما ندير به. قولي لي داك امي قبل ما نمشي قولي لي كيجي تجي زوين تبارك الله ما شاء الله عليك. قول عاود بربي الفضل غادي نعجبو ياك. قول عاود بربي وصافي امي راه تعطلت عليك بنتي ما خايفاني معاك. لا امي ما عندي ما ندير به صافي حتى ما عليك. وحدي راسك عافاك بنتي حدي راسك. ربي يفسح لك يفسح لك شعرك ولا شي حاجه ونبقى نضحك ونرجع ثاني يبان حقيقة. انا غيرك في هذه الحاله باش ما نشوفش وجهك وما نشوفش شعرك وكا داير. الله نهضر معاهم نهضر مع ربي بنتي على هاد الشعر هذا عقدنا في حياتنا حياته كديرة كلشي ولا داوي علينا. عرفت كي غنديرو لهاد الشعر هذا؟ ما عرفت كي غنديرو ليه. الو اشرف. الو اسمع فيلك. الو انت باقي تما؟ باقي تما انا مقبله كنصور عليك ابي الفيديو ما كتشوفينيش. علاش اشرف؟ عافاك شوف راه ماما مسكينه طلع لها طونسيون وطاحت ليا في الدار وانا حتى كنت جايه ودابا هزيتها للسبيطار ما غاديش نقدر نجي عندك. واخا ماشي مشكل واخا غاتشوفي الفيديو نشوفك فيه كاينه. الفيديو ما نقدرش نجاوبك دابا راه حدايا الناس وحدايا الطبيب وما غاديش نقدر نفتح الكاميرا. المهم خلي من بعد ان شاء الله نديرو شي بروغرام اخر ونتلاقى بك. صافي واخا شنو غديري؟ شنو غادي نقول ليه؟ صيفط لي لوكاليزاسيون وغادي نجي عندك للسبيطار. اشرف يلا بسلامه بسلامه ما كنسمعكش وصوتك بعيد. الطبيب باغيني باغيني نهضر معاه. يلا بسلامه معاك نشوف شنو غايقول لي الطبيب ونعاود نهضر معاك. سلام. واخا وديري الكاشكول. صافي امي بلا ما نهز الكاشكول. لا ضروري حتى لا فزق لك شعرك ولا شي حاجه غطيه. لا امي داك النهار زمزموني الدراري الله يستر هاد المره صافي شفتي تابعني. شوف تبارك الله ما شاء الله عليك بنتي. جيت امي كي جيت حداك اليوم جيت زوين جيت بصح قرب راسها. صافي يلاه بسلامة عليك انا غادي نمشي. صافي شوف خد بنتي الكاشكول راه هو معلق راسك. صافي غنهز امي الكاشكول وصافي يا امي راسك. وما اش بغيتيني ندير داك النهار ما حديتيش راسك. امي دابا هما جاو ضربوني بالماء انا نقول لهم بلاتي نحدي راسي. صافي صافي جبد راسك ما تكدرني. يلا بسلامة عليك ما كتسمعش. ولا
عنده مرا بالفرق فيها ربي تستر عليا ربي هاد المره ثاني ما نوحلوش فشي مشكل يجي ثاني راسها مسارد ولا مطاري لي شي مشكله وليت كنتشائم انايا. زازا خاطري في نص الليل ورحت شوار اللي بيا أسيادي كيفاش تميل سحرت عقلي وعيني خاطري في نص الليل ورحت شوار اللي بيا أسيادي كيفاش تميل سحرت عقلي وعيني صراحة شعرك زوين. لا خطيت صراحة كلشي كيقول عليا ملي كنت صغيرة كيقولوا لي شعرك زوين ورطب ما كتبوش عليا بينا كتشبه الماما هي صراحة كنشبه الماما وحتى البابا حتى هو مسكين الله يرحمه ولكن ماما تعيش على رطب بحالها الله يخليها ربي يخليها. انا اللي غادي نقول لك اليوم انني كتعجبيني صراحة حتى انا عارفة هاد الشي وكما كنتش عارفك شنو كتسوى ما كنتش نطلق بي وحنا من مدة حنا كنت سنوى هاد الخرجة وحتى ربي ما يسرش فيها هديك المرة راك عارف الوليدة مرضات لي صراحة شانا كديرك وميش كل ما جيشينيش انسانة اللي ما قولة وقدرية فوز وينا ما ديش نقولك انني نوى معك الحلال الحلال صراحة فاجأتيني وحنا يا كاع ما كنتعرفو بزاف وانت ما كتعرفني وانا ما كنعرفكش انا عارف انني ما كندويش بزاف وما صافش بلي تلاقينا ولكن انا عزيز عليا من البال صراحة ما قلتي حتى شي كلمة العيب واي بنت تمناك ولكن عندي واحد موضوع ما هو ولكن حاولي تقبلي مني وانا عارفك دريه مش فاهمه و بنت الوقت كما كنقول ماشي مشكل انا اللي كيهمني في هادشي كامل هو الشخص اما ما تبقى ما كيهمش ولكن هذا الموضوع لك اللي غادي نقول لك راه كيش علاقه بالشخص الله يسمعنا خبر الخير خلعتيني ياك لاباس الصراحه انا عندي وليد زعما كاينه واش مطلق شوفي لي المدام نمسك نتمنى داك الوليد ديري بحال ولدك صراحه ما نكذبش عليك فاجاتيني ولكن كما قلت لك ما كيهمني حتى شي حاجه غير ان الانسان يكون ناوي الحلال والمعقول ولد الناس اما الا عندك وليد الفرحه عليا ندير اكثر من ولدي صراحة كلامك زوين ونصواب تبارك الله وعلى قبل هاد الهضرة هادي غادي ندير تياش فوق الراس حتى شي حاجة مغاديش خصك معاها غير هي كيما قلتلك أولدي نبغيك ديري بحال ولدي مقلتش حتى شي كلمة لعيبة ولد الناس وزيدون هذا كيبقى غير ملائكة وليد صغير انتي الملك واقعي صراحة أسماء الله يجلد معك نهار زوين نتمنى نعاود شي نهار يكون احسن من هذا صراحة أنا فرحانة بزاف
ربينا تكون هاد الفرح باينه ليا على وجهي. سندوز معاك العشيه زوينه وما كرهناش نعاودوها ان شاء الله مره اخرى. واخا لال المره الجايه غادي نعاودوها، ولكن بشرط غادي يكون معنا عمره. عمره؟ شكون هاد عمره؟ بالسلامه. اسمي نسيت نقول لك بلي ولدي راه سميتو عمران. ايه عمران عمران، اسمح لي والله ما رديت البال. بصح تبارك الله سميتو زوينه ما شاء الله، الله يخليه لي. ولا شكل زوين صافي مزيان. المره الجايه ان شاء الله نديرو بروغرام ونخرجو معانا، نيت نديو شويه يلعب ونعوضو شويه على الحنان ديال ماما الله يرحمها. ولكن هادشي راه حيت شريم فمك غادي نقول لك انا بلي المره الجايه غادي نلاقيكم بالزوج باش تعرفوا على بعضياتكم. اشرف انا ما عندي حتى شي مشكل، اهم حاجه هو انه هو يكون مرتاح معايا ونقدر نعود ولو غير 1% من الحنان ديال ماما. الصراحه بلاد الناس بحال قلال ولا لا يحرمني منهم. انا نتمشى حتى الجو اللي معاونا. اش من ناحيه زعماك الشهاده بس؟ الجو غيم. مهم اشرف صافي نخليك، انا خصني نمشي. علاش؟ راك عارف ماما مريضه وخصني نمشي والشغله تصب يعني صافي ما كاين لاش. صراحه دوز معاك العشيه زوين، المره الجايه ان شاء الله نجيب عمران ونطلاقا ونخرجوا شحال من حاجه. صافي يلا بسلام عليك، خليت لك ماشي. شفتي مني شي حاجه اللي ما عجباتكش؟ لا لا ما شفت منك حتى شي حاجه، راك عارف غير حيتاش ماما مريضه وانا خصني نمشي ضروري، وباينه غادي تكون عيطت ليا وما جاوبتهاش. ني ماما مريضه ماشي مشكل. يلا بسلام عليك وجه الله في راسك، وصراحه دوزت العشيه زوينه معاك. يلا بسلام عليك. مجهد صفاق هداك عا المسفوطه تصب عليها الشعر وتفزق لها داك الشعر وغادي يولي داير بحال القلم، ولي هز راسو السما داك الشعر. عرفتك شنو صبات عليا الشعر؟ اش غندير؟ ملي صبت عليك الشتا كنتي مهدرني. الا ما كنتش معاه حفظني الله يلا تفاوت من علي. انا اصلا اون فوا شفت الجو غيم قلت لك لي صافي غادي نمشي مع المريض وداك الشيء ومفهم والو. بدا كيقول لي مال كي تسربتي مال كيفاش غادي ما درتكش حاجه. انا تخلعت وانا نقول لي لا خاصني نمشي، وجيت كنجري نجري نجري حفظني الله. ما كنت معاه كان غيشوف عزاز كنتي جايه ما كيما غطيتي شعرك بهذا الزيف. وانا غطيتو مي واخا غطيتو بالسرد وانت ما عارفاش شنو شعري. ياك انتي عارفه شعري اون فوا يقيسو الماء واخا غير شويه كيوقف وكيهز راسو السما كيما كتقولي ليا ديما. راه حاتو دابا راه ما فيه بيت شاف، انا بعدا راه حشمني وصافا. ما متخسرش ليا فرحتي والله انا جايه فرحانه مو فرحانه. انت عندك الشعر كي داير داير بحال السدره. ودوري عندي شفتي بداك الروبين ودوري عندي نفرحك. اشنو اختي؟ فراسك السيد اللي مشيت تلاقيت بيه اليوم مالو؟ مزوج ومراته ميته وعنده ولد. يلا ونزيدك واحد الحاجه اخرى هادي غتفرحك. اشنو اختي؟ طلب مني الزواج. زواج؟ اه الزواج. علاش؟ وشعرك؟ بالعكس عرفتي ملي شافني امي بحال ما كان داخل هو يقول لي جي زوينه قال لي وشعرك تا هو زوين. عرفتي انا فرحت بالفرحه. حياني يا بنيتي حياني. انا خايفه عليك بنيتي. علاش تخافي عليا امي؟ بنيتي غتصادمك ولا شي حاجه بهذاك الشعر بنيتي. كاين شي واحد بنيتي غيدي لواحد المنطوف في الدار يصبح عليها راسها مشوك بحال كايا بحال شي جن. لا بنيتي بنيتي راه كيضحك عليك ما يبغيكش الزواج بنيتي. من انا الشيطان شاد الهضره كتقولي؟ زيدو نورا ماشي بحال ما هكا. واصلا هو فين غيشوف شعري راه حرش؟ انا بقى دائما نسبقو ونوض قبل منه ونصيب شعري ومريضنا ما عنده باس. وها هي سالكه ابنيتي راه ليام طويله وزواج هذا شحال قد غادي تسبقيه وتقاد لي شعرك؟ ما غاديش يكتشف هذا الشعر هذا راه حرش وما فيه ما يتشاف غتبقاي محاربه معاه. وصافي امي بلا ما تخسري ليا فرحتي. انا ما كنفكرش في من بعد، انا دابا كنفكر غير دابا حنا اليوم ولاد اليوم غنش نفكر غير في دابا وفي كيفاش زعما كنا ندوزو الوقت مع بعضياتنا والحب والغرام وداكشي. اما اي حاجه اخرى ما كتهمنيش دابا. سامعي بنيتي انا اللي نقول لك المعقول وانا اللي كنشوف دابا شعرك كيفاش داير وطول الزمان هذا بنيتي. لا لا بنيتي اللي قال لك شكل مرعى ضحك عليك بنيتي شعرك راه ما فيه ما يتشاف. انا امك وما قبلتوش.
ناري امي عمرك ما قلتي لي شي حاجه اللي طايحين لي اللي طلع لي بال معنويات امي ديما كتحطميني امي كنقول لك الحق وانا دابا جايه فرحانه علاش غتقولي لي هاد الهضره صافي شعري ربي بغاني هكا ربي خلقني هكا و عرفتش ما نقول لك امي سمعي سمعي نقول لك نوضي نديرو جهدنا واللي قدينا عليه نشريو كاع داكشي اللي كيدار لنا نسولو على ريوسنا وما نبقاوش بنيتي هاد الشعر الله يهديك امي من الصغر وانتيا كاع ما كاينش شي وصفه ما طلعتيهاش ليا ما كاينش شي برودوي ما درتيش ليا ما كاينش شي بريصه ما درتيش ليا وعاد ما كيحراش شوف حاجه كدايره عينا مره قبل امي دابا شوفي انا خليني مع الهضره كامله انا داك الراجل راه عاجبني وباغاه وباغا نتزوج واخا تشوفي هو واش عاجبك واش عاجبك وانا عاجبها امي راه قال لي راه كيجيتي زوينه وشعرك زوين وعا شوفي بنيتي راه ما باغيكش راه كيتفلع عليك بنيتي وي صافي بارك عليا من هاد الهضره واش غير اش غير يعجبو اش غير يعجبو فهاد الشعر داك اش حياته كبيره هو ويلي درا داك الكفه عرفتي باغا نهضر مع التاكسي اختي اختي على الفنون ايوا ايوا هادشي اللي كاين شوفي كاع ما يبقى في الحال كاع اي واحد فينا كيدوز من شي حوايج خايبه الا انت كدوزي من هاد التجربه فناس اخرين كيدوزو من تجارب ما كفاس من هادشي حتى واحد ما عايش حياته بخير انت عارفه انا راه ما عنديش الجرأة نخرج بحال ما هكا ولا يشوفوني الناس حيت فاش كنت جايه عندك راني جايه وحشمانه من راسي ودايره الدره فوق شعري انا ما فهمتش علاش كتحشمي من راسك بالعكس انتي غزاله وفنه والف واحد يتمناك راه خاصك تثقي في راسك باش الناس يثقوا فيك حيت الا ما تثقتيش في راسك حتى الناس ما غاديش يثقوا فيك اسمع الشعر ماشي هو كلشي كاينين حوايج بزاف في الدنيا اهم حاجه عندك هو قلبك الزوين عاد وجهك حتى هو زوين وكلشي فيك زوين وغزال علاش هذا الشعر هو اللي غادي ياثر عليك بالعكس حتى حاجه ما تخليها تاثر عليك في الدنيا خاصك تكوني قويه حيت الا ما كنتيش قويه ضعف وغيضعفوك الناس اقل حاجه على ابسط حاجه اتاكيوك ومانيبيلي فهمتي فاطمه الزهره صعيب بزاف وفات الوقت على هاد الهضره انا من الصغر كبرت معايا هاد القضيه ديال شعرك خايب وتا من ماما حتى هي كتقول نفس الهضره كتقول لي الناس اللي شعرهم خايب عمرهم كيتبغاو وبالصح شكون هاد الراجل اللي غيبغيني انا بهاد الشعر شوفي غير حالتي كيدايره شوفي شعرك كيداير نخرج بحال ما هكا راه غيضحكوا عليا يضحكوا عليا فاطمه الزهره وزيدون راه ما نقدرش ما عنديش الجرء اولا القوه باش انه نخرج بحال هكا واش انت ما كتبغيش راسك وبغيتي الناس يبغيوك كوني اكيده ان هاد ولد الناس اللي غادي يبغيك راه ما غيبغيش على الشكل ديالك ولا على شعرك راه كاينين حوايج اهم خاصك تعرفي هادي ان راه واحد النهار غتلقاي الشخص المناسب ثقي فيا واش بصح وطن الزهره واش بصح الهضره اللي كتقولي يعني زعما غيبغيني بالعيوب ديالي وبهاد شعري واخا شعري خايب غادي يبغيني عرفتي نقول لك واحد الحاجه فاطمه الزهره ما كاينش شي واحد اللي كيدعمني في الدنيا قدك بحق حيت ملي كنجي عندك تبدل لي كاريمون التفكير ديالي كنشوف راسي انا اجمل بنت كاينه في هذا الكوكب راه ما كذبش راه بصح انت زوينه وحيد عليا هاد الدره راه حتى جات معك تصاحبتي خاصك تثقي في راسك وتبغي في راسك وتبغي راسك وخاصك توعديني انك تبغي راسك حيت انت زوينه وفنه وهذا الراجل خاصو يحمد الله لانه لقاك كنوادك والله حتى كنوادك من اليوم غادي نثق في راسي وغادي نثق حتى في شعري وفي كل شيء انا زوينه وشعري زوين ونقول لك واحد الحاجه وهذا اللوك راه كيجيك زوين ما عرفتش علاش ما كتبغيش ايوا واش غادي نقول لك راه التنمر والهضره ديال الناس وزيد عليها حتى الهضره ديال ماما راه هما اللي خلاوني ما بقاش نثق في راسي راه الناس كيخليوك تفقدي الثقه في النفس ديالك واخا تكوني اجمل بنت الا مشيتي حتى سمعتي الهضره ديال الناس صافي هذيك الثقه كتموت وفوالا ها انت قلتيها واخا تكوني اجمل بنت يعني الناس غادي يهضروا فيك غادي يهضروا فيك غينقصوا منك ينقصوا منك داكشي علاش من اليوم باي باي هضره الناس باي باي التنمر عيشي لراسك حقا واش تبغي واحد الشوكولا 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 يلاه هو الهنا يخطيك عليا يلاه انت عز صاحبي عندك في راسك مالك خرجت بداك الشعر ديال بحال هكا ها ماما انا صافي قررت ما نبقاش ندير في هضره الناس انا مرات وزيدون صافي خليني بحال ما هكا اللي بغاني يبغيني بحال ما هكا علاش مالك مالا ماما راه عادي راه شعري مالو راه بخير حتى صاحبتي فاطمه الزهره قالت لي راه انت كدخلي راسك الاوهام انت زوينه وشعرك زوين فاطمه الزهره راه ما باغاش مصلحتك
فاطمة الزهرة باغا عباد الله يضحكوا عليك ويتنمروا عليك ويديروك ضحكة. بالعكس ماما، فاطمة الزهرة ما قالت لي حتى شي كلمة العيب، وزيدو قالت لي انتي زوينة، وقالت لي غير حيدي منك هاد العقدة، والناس كاملين كيشوفوني زوينة. ما فهمتكش ماما علاش كتبقاي ديري بحال ما هكا، راه عادي يعني شعرين ماشي شي حاجة، راه هاد الحياة فيها شي حوايج أهم من الشعر ومن هادشي. اللي بغاك راه كيبغيك بحال ما هكا، راه ماشي الناس غيبغيوك على قبل شعرك. الشعر راه والو، دابا الشعر بحال شوية موضة، دابا انتي عاجبك الكحلة قدام الشيران، ها عاجبك هاد فاطمة الزهرة كتوريك عقلك. فاطمة الزهرة ما بغاش مصلحة، دير عزي دير عزي دير عزي كيما كاتب سيري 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 سيري. صراحه انا سبقتك وخديت الجو ديالي. شنو بغيتي تشرب؟ ماشي مشكل، بلاتي واش قول لي جيتي راسك فين هو عمران؟ واش ما جاش معاك؟ لي شويه لا فليجول تحت شويه وغادي يطلع. ايوا مزيان، بعدا غير ملي جيتي معاك هو صافي خليه يلعب، راه كاينين الدراري صغار تحت. ماشي مشكل، المهم انا اسم راك عارفه شي عمران ودي نشوف فيه شحال هذا وباش كتحاولي معاه جميع الطرق. انا كنت كسبي عاد، راني قلت لك هذيك المره اشرف انا راه غادي ندير الجهد ديالي كامل، وعمر راه بحال ولدي الصغير. انا عارف هادشي وداكشي شي انا اللي جيت واش معاك، واش غديري مع الخاطر وراك عارفه متعقديه بزاف من الصور ديالو. كنا فين ما كتجبد مع الموضوع ديال انه شكون عندك جديده وهادي ما كيتقبلهاش. فهمتك، شوف ما تضربش الحساب، هو راه كيبقى دري صغير اكيد في الاول ما غاديش يتقبل ان وحده تجي ليه بلاصه ماما، ولكن من بعد انا متاكده غادي يبغيني كما كنبغي انا. واش انا راه تيق او جي بابا كيداز داكشي مزيان؟ تعبتي مزيان؟ سلم على طاطا كاسر. اهلا اهلا، كيداير لاباس عليك؟ كتقرا مزيان؟ وفاش كتقرا؟ تبارك الله، اجي تجلس هنايا. يلا اجي. قول لي عجبوك اللعاب مع الدراري الصغار لتحت؟ تبارك الله ما شاء الله، الله يخليه لي. امين يا ربي. انا وياك غادي نبقاو دائما كنلعبوا ياك، ونوليو نمشيو ليجو ونوليو نخرجوا انا وياك ونشري لك اللي بغيتي ياك، ويتك على الوليدات الزوينين الصغيرين اللي كيسمعوا الهضره ما شاء الله. شكون لك عمران؟ تبارك الله، الله يخليه لي. امين يا رب. شوف اشرف انا يا صراحه ما نكذبش عليك، ما عمرني ما حسيت براسي انه زعما كاينه، ما جربتش من قبل الاحساس ديال انه نكون ام، ولكن بقى لا عمران يخليني نحس معاه بهذا. انا راه شايف وعارف قد المسؤوليه. ايوا كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالك اشرف. هادشي اللي غادي قول لي نلعبوا واحد اللعبه زوينه. دابا يلا اجي عندي هنا. زيد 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 اوب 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 تبارك الله الوليدات زوينين اختي الفنانين. انت اصلا زويون. باكي تشرب؟ بغيتي تشرب ميه؟ اه هي الاولى. هاك انا شحال عندي من الكتاكيت عمران، انا عندي غير وحيد فك العطش تشرب. يلا هاك عندك تعمر حوايج. الله يخلي لك تشرب. شحري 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 شحري. بغيت ماما بغيت واحد من غير ماما. انا عمران هذه شي راه درايفر غادي تكون بحال ماما كصاحبي، علاش درتي ليا بحال ما هكا؟ علاش شحال
يخرج عنده بحال مالك. ولي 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 شحالك ولي ولي ولي. شنو غادي ندير؟ شنو غادي ندير؟ اش غادي ندير دابا؟ اش غادي ندير انا؟ شنو ليا دسرتك بزاف وشديت مع هاد الخاطر عشان من بعد غادي نتفاهموا.